اهلا بيكم في حلقه جديده من برنامج عشاق السيارات. صوت صفاره الفرامل، الصوت الممل والمزعج والمستفز اللي بيحصل لما بتيجي تدوس فرامل وتبدا تسمع الصوت ده صادر من منظومه الفرامل. صوت مزعج جدا ليك ويمكن للناس اللي في الشارع كمان. ايه هي اسباب المشكله وازاي نحلها؟ ده اللي هنشوف في حلقتنا النهارده، وباسلوبنا السهل الممتنع وبدون ما نتكلف ولا جنيه واحد، وفي 3 دقايق بس، وبدون ما تروح لاي صنايعي. هنعرف مع بعض ايه اسباب المشكله وكمان حلها. كل ده بعد الفاصل، تابعونا. طيب ايه هي اسباب صفاره الفرامل؟ صفاره الفرامل لها 3 اسباب مالهمش رابع. اول سبب ان يكون خام التيل نفسه مبلط، بمعنى ان التيل نفسه ده او باده التيل او اللقمه بتاعت التيل المفروض ان هي وقت الفرمله بتبدا انها تمسك على جسم الطنبوره. جسم الطنبوره المفروض ان هو من الحديد، فلو الخامه دي فيها معدن كتير او مبلطه زي ما بيقولوا، بتبدا ان هي تعمل صوت صفاره مستفز ورخم، وبرضه هنعرف حلها ازاي. تاني سبب بيكون بسبب الصاجه دي، الصاجه بتاعت الفرامل اللي احنا شايفينها دي. الصاجه دي لها وظيفه ان هي المفروض ان لما التيل يبدا يخلص زي الحاله اللي احنا فيها دلوقتي دي، تبدا ان هي تحك في جسم الطنبوره مع الفرمله علشان تديك انذار او تعرفك ان خلاص التيل بتاعك خلص، فابدا ان انت هتحتاج تغيره، فتبدا تسمع صوت الصفاره المستفز. فلو سمعت صوت الصفاره مبدئيا بتبدا تطمن على حاله التيل بتاعك، ان ممكن يكون هو اصلا خلص وانت محتاج ان انت تغيره، او يكون التيله دي الصنايعي وهو بيركب اتنت منه لقدام زي ما احنا شايفين كده مثلا، فبدات انها تبقى اعلى من التيل، فبدات انها تحك مع جسم الطنبوره في اثناء الفرمله، وبرضه دي هنعرف حلها ايه. تالت سبب ان بيكون جسم الطنبوره نفسه بدا يبقى فيه عالي وواطي، بدا يبقى فيه حظوظ عالي وواطي، او الشفه الخارجيه بتاعته بدات تبقى عاليه، فيبدا لما التيل الجديد يجي يركب عليها تبدا تسمع صوت صفاره اللي هي ناتجه عن ان التيل بيعلم او بيخبط في الحظوظ العاليه والواطيه دي، او بيحك في الشفه الخارجيه للطنبوره. في الحاله دي هنعمل ايه؟ ده اللي احنا هنعرفه في الجزء الثاني بتاعنا، الجزء العملي. يلا بينا. اول حاجه بتكون العربيه دايره، وبنبدا ان احنا نديها النقله سواء مانوال او اوتوماتيك. هنديها المارش لير اللي هو زي ما هنشوف كده، اللي هو الوضع الار، وهنبدا ان احنا نرفع رجلنا من على الدبريات سنه بسنه، وهندوش بنزين بحيث ان العربيه تبدا تتحرك. طبعا في الشارع يكون فاضي وتكون الدنيا هاديه. العربيه وهي بتتحرك هبدا ان انا ادوس سنه فرامل مع البنزين زي ما شايفين كده. العربيه ماشيه ضعيفه خالص خالص، وهنبدا ان احنا هنا ندوس سنه فرامل مع البنزين. شايفين انا دلوقتي دايس بنزين وفرامل، شايفين العربيه حتى هتبدا انها تتضايق وتزعل مننا، بس مش مشكله. طبعا اهم حاجه تبقى واخد بالك من طريقك ويكون الطريق فاضي، يعني زي ما شايفين كده. ببدا ان انا ادوس واسيب اهو، ادوس واسيب. انا دلوقتي على المارشلير، العربيه ماشيه واحنا بندوس ونسيب اهو، شايفين. نفس الطريقه هنعملها لقدام. هندي العربيه الغيار الاول، ونبدا ان احنا نطلع عادي خالص، تمام اهو. واحنا طالعين هنبدا ان احنا ندوس فرامل مع البنزين زي ما شايفين كده. طبعا صوت الصفارة بيجي يروح اهو. طيب ايه الهدف من اللي احنا عملناه ده؟ الهدف من اللي احنا عملناه ان احنا عالجنا ال3 اسباب اللي بيسببهم صوت الصرير او صفير الفرامل. اول سبب ان يكون خامة التيل مبلطة، او الطبقة الخارجية بتاعته مش بتمسك كويس. فاحنا المفروض ان احنا بنروح للصنايعي بيروح جاي فكه ومصنفره، وبعد ما يصنفره بيروح مركبه تاني وبتطلع تمشي خلاص. اللي احنا عملناه ان احنا صنفرنا التيل وهو راكب، لان الطنبوره بتلف وهو ضاغط عليها نص ضغطه، فبدات الطبقه اللي في المبلطه دي اتكلت مع الطنبوره خلاص. يبقى ده اول سبب، احنا كده خلاص خلصنا منه. تاني سبب الصاجه بتاعه التيل، ان يكون الصاجه بتاعه التيل بتمس في الطنبوره. اول حاجه طبعا احنا اتفقنا عليها ان احنا بنتاكد ان التيل مش خلصان، لان لو التيل خلصان واحنا عملنا الحركه دي فاحنا ضيعناه خالص. انما التيل جديد وبيعمل صوت الصفاره دي، فاحنا ممكن يكون زي ما قلنا الصاجه دي عاليه، فاحنا مع المشي او مع الحركه اللي احنا عملناها فاحنا كده شلنا الزياده اللي في الصاجه اللي بتعمل صوت الصفاره.
اتفقنا؟ الحاله الثالثه بقى انه يكون التنبوره نفسها فيها عالي وواطي، او فيها حظوظ ناتجه عن تاكل التيل القديم معاها، او يكون ليها شفه خارجيه والتيل الجديد جاي عريض فبدا ان هو يحك فيها. في الحاله دي بدل ما بنفك ونخرط في المخرطه ونرجع تاني وندفع تكاليف كتير، لا احنا نعتبر كده خرطنا الطنابير مع التيل وهم راكبين. احنا دلوقتي الضغطه اللي هي نص ضغطه والطنبوره بتلف، التيل او اللقم بتاعت التيل بدات ان هي تاكل الزيادات اللي في الطنبوره، والطنبوره بدات انها تطبع الشكل بتاعها على التيل. فبعد ما بتجرب التجربه دي، وبعد طبعا ما التيل والطنابير بيبردوا لانهم بيسخنوا جامد، هتلاحظ ان الفرمله عليت قوي معاك وبقت بتمسك من اول لمسه. كده يبقى احنا حلينا الثلاث اسباب بتوع المشكله وبدون ما ندفع ولا جنيه وفي 3 دقائق زي ما احنا اتفقنا. طيب هل اللي احنا عملناه ده نجح ولا لا؟ يلا بينا نجرب. دلوقتي هنبدأ إن إحنا نمشي وندوس فرامل ونشوف إيه الأخبار، هل لسه في صوت زي المرة الأولانية؟ طيب ده كده الفرملة بشوية، تعالوا نجرب الفرملة جامد. شايفين الفرملة ما شاء الله بقت بتمسك إزاي؟ طيب تعالوا هنا نجرب كمان الفرملة على الهادي. كل ده وبدون أي صفارة مسموعة، صح؟ صوت الصرير راح. طيب على الملف كمان مشكلتنا اتحلت، وصوت الصرير او الصفاره مع الفرمله خلاص انتهت. وزي ما اتفقنا في 3 دقائق من غير ما ندفع ولا جنيه ومن غير ما ننزل من سياراتنا. فكره بسيطه جدا ولكن فعاله زي ما شفنا في حلقتنا النهارده. طيب يبقى هنا السؤال الاخير، هل الفكره فعاله بنسبه 100%، او هل الحل ده حل سحري وللابد؟ هقول لك ان بنسبه 80% الحل ده بيكون حل كافي وممتاز جدا، الا ان في بعض الحالات ممكن بعد فتره يرجع صوت الصرير تاني، وده بيكون بسبب ان خامه التيل زي ما اتفقنا في البدايه خامه وحشه، وبدات تعمل طبقه ملساء تاني تبدا تعمل صوت الصفاره الرخمه اللي بنسمعها مع الفرمله. في الحاله دي يبقى قدامك حل من اتنين، يا اما ان انت بتعيد التجربه تاني، يا اما ان انت بتغير خامه التيل نفسها بخامه افضل. اتمنى تكون الحلقه عجبتكم، دوس اعجاب عليها، اكتب لنا في التعليقات نتيجه تجربتك، وكمان حاول ان انت تشترك في القناه لو مش مشترك، ولو مشترك حاول ان انت تدوس على رمز الجرس عشان يجيلك اشعارات اول باول بكل جديد لنا. ساعدوني في الشير، واشوفكم باذن الله على خير في تريكات جايه كتير وفي حلقات جايه اكتر، وسلام عليكم.